النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسماته الشارع المصنف للشرح العقائد. هذا شرح لمتن العقائد وشرح كامل وكافل لحل عويصات المتن. والآن يعني المصنف يبدأ بالتسمية وكذلك بالحمد على ما هو مقتضاه ومقتضى الإيمان، فشرع بالتسمية وكذلك الحمد لوجوه ثلاثة متعارفة عند العلماء، أحدها الاقتداء بالقرآن العظيم وكذلك الاقتداء بحديث المبارك، فإن القرآن العظيم ابتدأ من التسمية وكذلك ابتدأ من الحمد، إن الابتداء فيه من التسمية أولا والحمد ثانيا. وكذلك السلف فإنهم يبدأون بالتسمية أولا وكذلك بالحمد ثانيا، أكثر السلف. نعم بعض السلف لا يريدون إن لا يأتون بالحمد، ولكن أكثر السلف يبتدئون بالتسمية ثم الحمد. وكذلك حديث المبارك وارد في حق التسمية والحمد، فإن الحديث المبارك ورد في ابتداء بالتسمية حيث قال: كل أمر ذي بال لم يبدأ فيه ببسم الله فهو كذا، يعني أبتر. وكل أمر ذي بال لم يبدأ فيه بحمد الله فهو كذا. فلهذه الوجوه الثلاثة المصنف يورد التسمية أولا والحمد ثانيا، وإنما قدم التسمية في القرآن العظيم وكذلك في عند السلف إنما قدم التسمية على الحمد، لأن التسمية مشتملة على ذاته سبحانه وتعالى وعلى تعظيم ذاته وعلى استفادة البركة من ذاته تعالى والاستعانة من ذاته تعالى. وأما الحمد فهو التعظيم بالصفات، فالحمد مشتمل على الصفات والتسمية مشتملة على ذكر ذاته سبحانه وتعالى مع صفاته من الرحمن والرحيم، ولكنها أسماء ذات صفتية الرحمن، والاسم الصفتي تدل على الذات مع الوصف، فالرحمن تدل على ذاته تعالى مع وصف الرحمة، وكذلك الرحيم تدل على ذاته تعالى مع وصف الرحمة. فلما كانت التسمية مشتملة على الذات وكذلك على الصفات مع الذات من الرحمن والرحيم. وأما الحمد هو تعظيم ذاته تعالى بصفاته تعالى، لأن الحمد هو الوصف بالجميل، يعني أن بيان الذات هو البيان بصفاته المحمودة وصفاته الجميلة والكاملة، فهو الحمد. فلذا قدم التسمية على الحمد في القرآن العظيم وكذلك عند السلف، لأن الذات مقدم على الصفة. ثم ها هنا نذكر بعض المباحث في التسمية، لا كل المباحث، لأنه يعني يطول البحث في الخطبة، ولا بد لنا أن نخرج إلى المقصد، فلا يعني نطول البحث في التسمية إلا بعض المهمات نذكر. وهو أن التسمية المباركة بسم الله الرحمن الرحيم، الباء في التسمية للبركة والاستعانة لا للابتداء، يعني أن الباء في التسمية والتحميد، أن الباء في التسمية في قوله بسم الله باء البركة والاستعانة. صرح بذلك الخيالي العلامة الخيالي وكذلك علامة التفتزاني في التلويه، أن باء التسمية باء البركة وباء الاستعانة، وهذا هو متعلق القريب للباء. وأما المتعلق البعيد فهو أبتدئ أو ابتدائي، هو متعلق البعيد، والمتعلق القريب هو الاستعانة والبركة. فحاصل العبارة هكذا: أبتدئ الكتاب، يعني سلة الابتداء الكتاب،
والابتداء إنما هو المقصود بالكتاب، حال كوني متبركا بسم الله الرحمن الرحيم، وحال كوني مستعينا ببسم الله الرحمن الرحيم. هذا معنى العبارة. فالمتعلق القريب هو البركة والاستعانة، ومتعلق البعيد هو الابتداء. وسلة الابتداء الكتاب، وكذلك سلة الابتداء في كل وقت هو الزبال، يعني أمر يشرع العبد فيه ويبتدئ. فسلة الابتداء هو الأمر الزبال، وها هنا الأمر الزبال الكتاب، فالمراد أبتدئ الكتاب، ولكن هنا ابتداء الكتاب أتبرك وأستعين باسم الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. فسوارة أبتدئ فعل وزميره الفاعل، وقوله الزلهال، وكونه متبركا بسم الله الرحمن الرحيم ومستعينا بسم الله الرحمن الرحيم هو الحال. والحال في الواقع يكون صفة معنوية. فالمعنى أبتدئ الكتاب حال كوني، يعني مع هذه الصفة أبتدئ الكتاب، ولكن حال كوني يعني حال كوني متصفا بهذه الصفة، وهو أني أتبرك بسم الله الرحمن الرحيم في ابتداء الكتاب، وأستعين بسم الله الرحمن الرحيم في ابتداء الكتاب. وإنما قلنا أن الباء في قوله بسم الله للبركة والاستعانة. إذا قلنا هكذا وجعلنا الباء للبركة والاستعانة، فبهذا يدفع التعارض بين الحديثين الواردين في حق التسمية والتحميد. فإن الحديث المبارك ورد أن كل أمر ذي بال أي ذي شان، ويكون عملا يعني ذا شان وعملا صالحا، لا يكون عملا شرا، لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أقطع. فظاهر العبارة هكذا أن كل أمر ذي بال إذا ابتدأت به، كل أمر ذي بال لم يبدأ فيه ببسم الله. إذا ابتدأت في هذا الأمر المبارك ولم تبتدئ قبل الزبال ببسم الله، ولم تورد قبل الزبال التسمية، ولم تبتدئ بالتسمية، يكون كذا، يكون أقطع وأبتر ولا بركة فيه. والحديث الآخر ورد كل أمر ذي بال لم يبدأ فيه بحمد الله فهو كذا، يعني كل أمر ذي بال ابتدأت وأردت ابتداء به ولم تبتدئ قبل ذلك بحمد الله فهو كذا. فهنا ورد الاعتراض أن ظاهر عبارة الحديث يدل على أن صلة الابتداء وما يتصل بالابتداء هو التسمية والتحميد. يعني الأمر الزبال إذا أردت الابتداء به ولم تبتدئ قبل ذلك ببسم الله ولم تبتدئ قبل ذلك بحمد الله فهو كذا. فظاهر الحديث تدل على أن صلة الابتداء هو التسمية والتحميد، ولا يجوز أن يكون صلة الابتداء التسمية والتحميد، لأن الابتداء أمر بسيط لا يجوز إلا أن يتعلق بأمر واحد. ووجه البساطة أن الابتداء هو تقديم الشيء على كل ما عدا، فالشيء المقدم على كل ما عدا لا يكون إلا واحدا، لأنه لو كان اثنان لا يصدق الابتداء على واحد من الاثنين، لأن الابتداء هو المقدم على جميع ما عدا. وإذا كان الأمران اثنان لا يكون كل واحد مقدما على جميع ما عدا لمعية الآخر معه. مثلا هذا الاثنان إذا نبتدأ بهما لا يكون كل واحد مقدما على جميع ما عدا،
لأن هذا معي مع هذا لا مقدم عليه، وكذلك هذا معي مع الآخر لا مقدم عليه. والابتداء عبارة عن تقديم شيء على كل ما عدا، وها هنا لم يقدم كل واحد على كل ما عدا لمعية الآخر، فالمقدم على جميع ما عدا لا يكون إلا واحدا، فالابتداء لا يكون إلا بالأمر الواحد، وهذا معنى بساطة الابتداء. فإذا نعمل على حديث التسمية ونقدم التسمية على جميع ما عدا، لا يكون الابتداء بالحمد بل يكون الحمد متأخرا. وكذلك إذا نعمل بحديث الحمد ونبدأ ونقدم الحمد على كل ما عدا، لا يكون العمل بابتداء بعمل التسمية، ولا يكون التسمية مقدما بل تكون متأخرة، فلازم التعارض بين الحديثين. ومعنى التعارض دفع كل واحد للآخر لكون محلهما يكون واحدا، فإذا كان محلهما واحدا فالعمل بكل واحد يدفع الآخر، والمحل هنا واحد وهو ابتداء على كل منهما، والابتداء والتقديم على كل ما عدا. وإذا قدمت أحدهما على كل ما عدا يتأخر الآخر، وكذلك إذا قدمت الآخر يتأخر الآخر، فتعارض أن يدفع العمل على كل واحد العمل بالآخر. وحكم المتعارضان التساكت، يعني يسكت العمل على كل واحد منهما لأجل دفع كل واحد الآخر، يسكت العمل على كل واحد منهما، فلا يمكن العمل بالحديثين. وإذا جعلنا الباء في التسمية للبركة والاستعانة لا يرد هذا الاعتراض، لأن معنى الحديثين ليس هكذا كما قلت. ليس المقصود من الحديثين الابتداء بالتسمية، وليس المراد من حديث الحمد الابتداء بالحمد، بل الابتداء إنما هو على الزبال، حيث قال في حديث التسمية كل أمر زبال لم يبدأ فيه، فسلة الابتداء هو الضمير فيه راجع إلى زبال، فسلة الابتداء هو الزبال. وما ذكر من التسمية باب في الحديث، وما ذكر من الحمد في الحديث، فالمقصود منه الاستعانة بالتسمية قبل الابتداء على الزبال، والاستعانة بالحمد قبل الابتداء على الزبال. فحاصل المعنى هكذا: كل أمر زبال يبدأ فيه، فصلة الابتداء هو الضمير فيه راجع إلى زبال، يعني كل أمر زبال أردت الابتداء على تلك الزبال، ولم يستعن ببسم الله، ولم يتبرك ببسم الله قبل الابتداء، ولم يتبرك بحمد الله، ولم يستعن بحمد الله قبل الابتداء الزبال، فهو كذا. فالمبتدا هو الزبال، والتسمية والحمد إنما هي للاستعانة والبركة في هذا المبتدا. فالمبتدا واحد وهو الزبال، فلم يلزم التعارض بين الحديثين، إذ التعارض إنما هو كان في الابتداء، إذ الابتداء يكون بسيطا لا يكون إلا واحد لا على المتعدد، فلازم التعارض. والآن صار الابتداء بزبال، والزبال هو الشيء الواحد، فلم يلزم التعارض. نعم، التسمية والحمد المقصود من التسمية والحمد هو الاستعانة والبركة، فحرف النفي عن لم، كل أمر لم يبدأ، فحرف النفي في قول لم راجع إلى الفعل المقدر في الاستعانة في التسمية والحمد،
هو الاستعانة والبركة، والسلة يبدأ والضمير فيه راجع إلى ذي بال، وهو أمر واحد. فالمعنى كل أمر ذي بال يبدأ في هذا ذي بال حال كونه لم يستعن فيه ببسم الله، ولم يتبرك ببسم الله، ولم يستعن بحمد الله، فهو كذا. فلما كان المقصود من التسمية والحمد هو الاستعانة والبركة ولا تعارض فيه، لأن الاستعانة والبركة ليس كالابتداء البسيط يتعلق بأمر واحد، لا، بل الاستعانة أمر واسع والبركة أمر واسع يجوز التعلق بأمور متعددة. فإن الاستعانة يحصل باسم الله، وكذلك يحصل بحمد الله، وكذلك يحصل بتهليله تعالى، وكذلك يحصل بتكبيره تعالى، وكذلك يحصل بتسبيحه تعالى، وبالأذكار الأخرى من الصلاة وغير ذلك. وكذلك البركة أمر ممتد يجوز فيه الوسع، يحصل البركة باسم الله وبحمد الله وبأمور أخرى من التهليل والتكبير والتسبيح. فلما كانت الاستعانة والبركة فيه وسع جاز التعلق قبل الابتداء بزبال ببسم الله أيضا، وكذلك بحمد الله أيضا. ومقصود الحديث الاستعانة بهما والبركة بهما قبل الابتداء على المبتدأ آني زبال، فلا تعارض. فلا تعارض. ثم إنهم اختلفوا في متعلق البعيد لقوله بسم الله الرحمن الرحيم. فقال البصريون أن متعلق البعيد للجار والمجرور فعل آني أبتدأ، لأنهم قالوا أن الجار والمجرور معمول لا بد له من عامل، والأصل في العمل هو الفعل وزعا، لأن الواضع وضع الفعل للعمل. والكوفيون قالوا أن متعلق الجار والمجرور في بسم الله اسم أي مصدر ابتدائي، فالبصريون يقولون أبتدئ حال كوني متبركا بسم الله الرحمن الرحيم، والكوفيون يقولون ابتدائي. ووجه ذلك وبين ذلك الكوفيون أن الفعل مشتق من الاسم أي من المصدر على المختار، فلما كان الفعل أصلا ولما كان الاسم أي المصدر أصلا للفعل فلذا يعني إنهم يقدرون الاسم. إنهم يقدرون الاسم. ثم إنهم اختلفوا في متعلق البعيد لبسم الله، هل المتعلق البعيد فعل أم اسم؟ فقال البصريون أن العامل المقدر فعل، فيقولون هكذا أبتدئ حال كوني متبركا بسم الله الرحمن الرحيم. والكوفيون يقدرون الاسم ويقولون ابتدائي بسم الله الرحمن الرحيم. ووجه ذلك أن البصريون قالوا أن الأصل في العمل هو الفعل، وإن الوازع وزع الفعل للعمل، والجار والمجرور في بسم الله معمول يقتضي العامل، فالعامل هو الفعل لأجل أصالته. والكوفيون قالوا
أن العامل المقدر هو الاسم، لأن الاسم هو أصل للفعل ومنشأ للفعل، فإن الفعل مشتق من الاسم أي المصدر. ولكن الراجع هو مذهب البصريون، لأن مقتضى المقام هو العمل في الجار والمجرور، والأصل في العمل هو الفعل، ليس مقتضى المقام هو الأصالة، حيث يقولون الكوفيون أن الاسم أصل للفعل لأن الفعل مشتق من الاسم أي المصدر، فليس مقتضى المقام إلا العمل، والأصل في العمل هو الفعل، وليس مقتضى المقام هو الأصالة، حتى يقال أن الأصل هو الاسم والمصدر. ثم إن البصريون يظهرون العامل ويقدرون العامل. إن البصريون يقدرون العامل متأخرا ويقولون هكذا: متبركا بسم الله الرحمن الرحيم أبتدئ الكتاب. وبينوا وجه ذلك أن المقصود من التسمية هو الرد على الكفار، لأنهم يبتدئون الأفعال بأسماء الأصنام ويتبركون من الأصنام ومن غير الله. فالمقصود من التسمية هو الرد على الكفار، والرد إنما يحصل بالحصر، فتقديم ما حقه التأخير والتأخير ما حقه التقديم يفيد الحصر. فقدمنا فأخرنا الفعل وقدمنا المعمول، أنا متبركا بسم الله أو مستعينا بسم الله، ليحصل الحصر، يعني خاصة نتحصل البركة وخاصة نتحصل الاستعانة باسم الله سبحانه وتعالى حين ابتداء الكتاب وحين ابتداء كل شيء. خاصة نتبرك ونستعين باسم الله في ابتداء الكتاب وحين نبتدئ الكتاب، فحصل الرد على الكفار. وإن الكوفيون يقدرون الفعل أي يقدرون العامل مقدما، ويقولون أن العامل أصل، والأصل يكون مقدما على الفرع، فيكون العامل مقدما على الجار والمجرور. ثم إن البصريون الذين يقدرون العامل فعلا لأجل أنه أصل في العمل، بعضهم يقدرون الفعل العام وبعضهم يقدرون الفعل الخاص. والفعل العام عبارة عما يشمل كل جزئيات الفعل كالابتداء، فالابتداء فعل عام لا يخلو عن الابتداء فعل من الأفعال، فإن الابتداء يتعلق بكل فعل، ففعل العام ما يشمل كل جزئيات الفاعل، هذا هو الفعل العام. والفعل الخاص مثلا أقرأ أو آكل أو أشرب، ما يتعلق بأمر جزئي خاص من الأكل والشرب وغير ذلك. ثم إنهم اختلفوا في لفظ الله بأنه جامد أو مشتق. الجامد ما لا يشتق من الشيء ولا يشتق منه الشيء، هذا هو الجامد. والمشتق معروف، ما يأخذ من الأمر الآخر
फ़इन्नहुम इख्तलफ़ू फ़ी अन्न लफ्ज़ अल्लाह मुबारक हल हुवा जामिद औ मुश्तक़ फ़बाज़ुहुम यक़ूलून अन्न लफ्ज़ अल्लाह जामिद हैसु ला युश्तक़्क़ु मिन्हु वला यश्तक़्क़ु मिनल आख़र वस्तदल्लू अला अन्नहु युनासिबु मअ लफ्ज़ अल्लाह अल-जुमूद व अदमुल इश्तिक़ाक़ व वजहु ज़ालिका अन्न मुसम्मा लफ्ज़ अल्लाह व हुवा ज़ातुन मुनज़्ज़ह अनिन नक़ाइस वल उयूब लम यलिद व लम यूलद फलम्मा कान ज़ातु सुब्हानहु व तआला अल्लज़ी हुवा मुसम्मा लफ्ज़ अल्लाह जामिदन बिमाना अन्नहु लम यलिद व लम यूलद फ़कज़ालिका युनासिबु लिलफ्ज़ अल्लाह हाज़ल तसव्वुर हैसु अन्नहु ऐज़न जामिदुन ला युश्तक़्क़ु मिन्हु व ला यश्तक़्क़ु मिनल आख़र हाज़ा हुवा तौजीहात लिल वुजूब व कमा अन्नहु तआला मुनज़्ज़हुन अन तग़यीर व तबद्दुल फ़कज़ालिका लफ्ज़ु दाल अला ज़ातिही तआला आनि लफ्ज़ अल्लाह यजिबु अन युनासिबु मअहु अल्ला यतग़य्यर यानी ला यश्तक़्क़ु मिन्हु व ला युश्तक़्क़ु मिन्हु व बाज़ुहुम क़ाल ला अन्न लफ्ज़ अल्लाह मुश्तक़ुन व बाज़ुहुम यक़ूलून अन्नहु मुश्तक़ुन मिन अलहा या अलहु बिमाना तहय्यर लिअन्न अल-उक़ूल मुतहय्यरून फ़ीह व लिहाज़ा अक्सरुहुम ضالون ला युमिनून बिल्लाहि सुब्हानहु व तआला व इंदल बाज़ माख़ूज़ुन मिन अलहा बिमाना अबदा लिअन्नहु सुब्हानहु व तआला मअबूदुन व इंदल बाज़ बिमाना अलहा बिमाना अजज़ा लिअन्न अन्नास यअजुज़ून लहु हाज़िही मुनासबातुन ज़करहा तफ़सीर बैज़ावी अल-मानी अल-मुतअद्दिदा अल-लुग़विय्या सुम्मा बाद ज़ालिका नबहसु बहसन फ़ी मफ़हूम अल्लाह बिअन्न मफ़हूमहु व तारीफ़हु माज़ा व अल-मफ़हूमु जुज़इयुन औ कुल्लियुन अम्मा मिज़दाक़ुहु तआला मिज़दाक़ुल मफ़हूम फ़हुवा ज़ातुहुल मुशख़्ख़स अल-वाजिब अय यजिबु वुजूदुहु लिज़ातिही बिज़ातिही ला लिग़ैरिही व अम्मा नहनु मुमकिनात मिन अस्समाई वल अर्ज़ वल इंसान वल हैवान कुल्लुहु वजब वुजूदुहा लिग़ैरिही ला लिज़ातिही यानी मसलन अल-फ़लक मौजूद अस्समा मौजूद फ़वुजूदु वाजिबुन यानी ज़रूरीन इला वक़्तिन मुक़र्रर अरादल्लाहु तआला सुब्हानहु वजब वुजूदु इलल वक़्तिल मुक़र्रर वलाकिन वुजूबु वुजूदिही लैसा लिज़ातिही बल लिग़ैरिही आनिल्लाह सुब्हानहु व तआला यानी इन्नल्लाह रज्जह वुजूदहु व मनअ अदमहु इला वक़्तिल मुक़र्रर फ़वजब वुजूदु लिइम्तिनाइल अदम इला वक़्तिल मुक़र्रर फ़हाज़ा हुवा वाजिबुल वुजूद बिल ग़ैर नहनु वाजिबुल वुजूद इला वक़्तिल मुक़र्रर लिअन्न अल्लाह सुब्हानहु व तआला अदम व मनअ अदमना इला वक़्तिल मुक़र्रर फ़म्तनअ अदमुना इला वक़्तिल मुक़र्रर व रज्जह वुजूदना इला वक़्तिल मुक़र्रर फ़वजब वुजूदना फ़अवजब वुजूदना इला वक़्तिल मुक़र्रर वलाकिन हाज़िल वुजूब हुवल वुजूब बिल ग़ैर व अम्मा अल्लाह सुब्हानहु व तआला फ़हुवल वाजिबु लिज़ातिही बिज़ातिही यानी वजब वुजूदुहु लिज़ातिही यानी ज़ातुहु वाजिबुल वुजूद व तिल्क वुजूबुल वुजूद लिज़ातिही ला लिग़ैरिही यानी इन्नहु मुक़्तज़ा ज़ात ला अन्नहु मुक़्तज़ल ग़ैर वक़ाल अल-हुकमा इन्न वुजूदहु ऐनु ज़ातिही फ़ज़ातुहु व हक़ीक़तुहु कमा हुवा हक़ीक़तुहु कज़ालिका हुवा वुजूदुहु व कज़ालिका हुवा तशख़्ख़ुसुहु
कुल्लु कमालिन ऐनुहु ताला हत्ता ज़ात व सिफ़ात हत्ता वजूद व सिफ़ात व तशख़्ख़ुस वल कमालात। फ़नुरीद हाँ होना अन इन इब्तदान अल कलाम हाँ होना मिन अन लिलफ़्ज़ अल्लाह मफ़हूमुन फ़मा मफ़हूमुहु हलिल मफ़हूमु कुलियुन औ जुज़ियुन व अम्मा मिज़दाक़ुहु ताला यानी मिज़दाक़ु हाज़िल मफ़हूम फ़िल ख़ारिज व मा सदक़ अलैहि हाज़ल मफ़हूम फ़िल ख़ारिज हुवा ज़ातुहु ताला अल मुशख़्ख़स अल वाजिबुल वजूद फ़क़ुलना इन्नहु वाजिबुन वजूदुहु लिज़ातिही बिज़ातिही अय ऐनु ज़ातिही औ मुक़्तज़ा लिज़ातिही। नाम कुल्लुल मुमकिनाति वाजिब बिवजूदिन लिग़ैरिही ला लिज़ातिही। यानी इन्न अल्लाह सुब्हानहु व तआला औजब वजूदल मुमकिनात इला वक़्तिल मुक़र्रर व मना अदमहा व रज्जह वजूदहा व मना अदमा हत्ता स्वारत अदमुल मुमकिनाति मुमतनिअन बिल गैर यानी इम्तना लिअजलिही सुब्हानहु व तआला फल्लाहु मना अदमुल मुमकिनात व रज्जह वजूदल मुमकिनात फ़अौजब वजूदल मुमकिनात इला वक़्तिल मुक़र्रर फ़हाज़ा हुवल वजूब बिल गैर लल वजूब बिज़ात। हाज़ा यानी औरदना जुमलतन मुअतरिज़तन वल्आन यानी नब्दा बिमा अरदना व अन्न मफ़हूम अल्लाह ताला फ़ी इख्तिलाफ़ ज़करहा अल अल्लामत व तफ़्ताज़ानी फ़िल मुतव्वल फ़क़ाल अल बाज़ अन्न मफ़हूमहु ताला जुज़ियुन व मा माना अल जुज़ी। अल जुज़ी हुवल मफ़हूम फ़ी ज़हन मसलन मफ़हूमुल हज मफ़हूमुस सलात मफ़हूमुल इंसान हाज़ी मफ़हूमातुन हासिलतुन फ़ी ज़हन सुवरुहा यानी इन्नहा मौजूदतुन बिसुवरिहा फ़ी ज़हन व सूरतुल मौजूदतु फ़ी ज़हन युसम्मा सूरतन व मफ़हूमन फ़मफ़हूमुल्लाहि सुब्हानहु व तआला व तारीफ़ुहु जुज़ियुन व मानल जुज़ी अलआन अरदना मफ़हूम अल जुज़ी व मानल जुज़ी हुवा सूरत वल मफ़हूम फ़ी ज़र्फ़िल अक़ल यंज़ुरुल अक़लु इला सूरत व युजव्विज़ुल अक़लु कसरत तिल्का सूरत फ़िल ख़ारिज ला युजव्विज़ुल अक़लु तकस्सुर तिल्का सूरत फ़िल ख़ारिज लिअजलि तशख़्ख़ुस हाज़ा हुवल जुज़ी फ़ल जुज़ी हुवल मफ़हूम व सूरत फ़ी ज़र्फ़िल अक़ल इज़ा नज़रल अक़लु इला तिल्का सूरत ला युजव्विज़ुल अक़लु तकस्सुरहु फ़िल ख़ारिज लिअजलि तशख़्ख़ुस फ़इन्न तशख़्ख़ुस मानिउन व आबिन अनिल कसरत कसूरति ज़ैद मसलन औ सूरतुका औ सूरती जा फ़ी ज़हनिक फ़ाज़ी सूरत फ़ी अक़लिकम यानी सूरती मफ़हूमुन व सूरतुन इज़ा नज़र अक़लुका इला तिल्का सूरत ला युजव्विज़ुल अक़लु व ला युमकिनुल अक़लु अन यतकस्सर फ़िल ख़ारिज लिअजलि तशख़्ख़ुस यानी अन्न सूरती फ़ी ज़हनिक मुतशख़्ख़स वह बितशख़्ख़ुसी व तशख़्ख़ुस यकूनु मानिअन अनिल जवाज़िल कसरत हाज़ा हुवल जुज़ी वल कुली हुवल मफ़हूम व सूरत फ़ी ज़र्फ़िल अक़ल इज़ा नज़रल अक़लु इला तिल्का सूरत युजव्विज़ुल अक़लु तकस्सुरहु फ़िल ख़ारिज यानी जाज़ तकस्सुरहु फ़िल ख़ारिज ला अन यकून लहु कसरतन बिल फ़िल ख़ारिज वलकिन अल अक़ल इज़ा नज़र इलैहि यक़ूलुल अक़ल अन्न हाज़िही सूरत जाज़ अन यतकस्सर फ़िल ख़ारिज लिअजलि अदमि तशख़्ख़ुस का मफ़हूमुल ईमान मफ़हूमुस सलात
मफ़हूम हज, मफ़हूम उलाइका, मफ़हूम मुफ़लिहून, हाकज़ा कुल्लु हर्फ़िन फ़िल क़ुरानिल अज़ीम मौजूद। वकज़ालिक अल हदीस वल फ़िक़्ह ममलूअतुन मिनल कुलियात वकज़ालिक ममलूअतुन मिनल जुज़ियात। फ़मसलन मफ़हूमुस सलात वल अरकानुल मख़सूसा इज़ा हसलत फ़ी ज़हनिका व नज़रा अक़लुका इला हाज़िही सूरत क़ाल अल अक़लु अन्नहु जव्वज़ तकस्सुरु फ़िल ख़ारिज, जाज़ तकस्सुरु फ़िल ख़ारिज लिअजलि अदम तशख़्ख़ुस लअन्न अरकान मख़सूस ला तशख़्ख़ुस फ़ीह, ला तशख़्ख़ुस फ़ीह वला तशख़्ख़ुस फ़ीह, लैस फ़ीह तशख़्ख़ुस। अल तशख़्ख़ुस लज़ी युफ़ीदुल जुज़िय्यत व अदम जवाज़िल कसरा, लैस फ़ीह तशख़्ख़ुस फ़हाज़ा हुवल कुली। फ़क़ुलना अन्न फ़ी मफ़हूमि अल्लाह इख़्तिलाफ़ुन फ़क़ाल अल-बाज़ इन्नहु जुज़िय्युन व क़ाल अल-बाज़ इन्नहु कुलियुन व कैफ़ हुवा जुज़िय्युन व कैफ़ हुवा कुलियुन फ़इन्शाअल्लाह नुअर्रिफ़ुहा बाद ज़ालिका बितारीफ़ैन यकूनु बिएतिबारि अहदि तारीफ़ैन जुज़िय्यन व बिएतिबारि तारीफ़िल आख़र कुलियन व इंशाअल्लाह फ़ीह तफ़सीलुन वल आन यानी इन्ना बदअना। फ़बारकल्लाहु लना फ़ीकुम व बारकल्लाहु व ज़ादल्लाहु सुब्हानहु इल्मक व इल्मना। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम।